تدري، اولا الناس ما تقدر تضغط. ليش ما تضغط حتى لو تطلع مظاهرات؟ لانه ما شاء الله مسؤولين بكل شغله حاطين ببازتهم، فكل شغله بها حمايه. اذا على هاي الشركة كافلها فلان المسؤول، اذا على هاي كافلها فلان، هاي عندكم فكرة ولا؟ اجلك الله، حتى المراقص الليلية هم بحمايه بعض المسؤولين، ما تقدر تفك حلقك، يقول لك فلان اطلع، عوف الموضوع واطلع. والله اكو ضباط امن مخلصين وطنيين، ناس حقيقة عندهم حس وطني عالي، يقولوا لي شيخنا نلزم الجريمة، نلزم الشيء الفلاني، المشكل الفلاني، بعدني ما ماسكه، دق التليفون، عوف الموقع واطلع. أنا ضابط صغير ويقول لي عوف الموقع واطلع، وإذا ما أطلع أدري أدفع ضريبتها، أدفع ثمنها، مو أدفع ضريبتها. هاي عندكم هسه، خاف واحد يقول لي هالمبالغة. عندكم واحد هنا بطويريج أول البارحة جاني يمشي على عكازة، مفوض شرطة بباب إعدادية، جاية سيارة ما ادري شو مسويه، متحرشه ما ادري ايش، واجبه حمايه، شو يسموهم، FPS، ما شو يقولوا له، حماية مدرسه. عمي انتم شلون، بنات الناس واعداديه وبنات شابات، واخروا حجي كاسرين رجله ورايحين اليومك. ثاني يوم يكافئوه، دائرته ينقلوه، يصدر امر نقله، وهو لا واحد رايح للمستشفى، لا واحد قال طيب ان شاء الله، لا ينقلوه، لانه ليش قلت لهم وحكرت مزاجهم.